وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس اللغى بدر الدجى صدر الللا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وعلى آله وسلموا تسليما. اللهم أوصل وبلغ مثل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم. هذه هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة مقبولة مرضية منا إلى حضرة النبي المصطفى ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرات إخوانه من الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والزهاد والصديقين والصالحين وإلى حضرات أرواح أهل الخير كلهم أجمعين وإلى حضرات أصحابه البدريين والأحديين والخندقيين والهنينيين والخيبريين والتبوكيين والكربليين والملبرميين وسائر الصحابة والقرابة كلهم أجمعين وإلى حضرة شيخنا شيخ المشارق والمغارب قطب الرباني والغوث الصمداني الهيكل النوراني المحبوب السبحاني والمعشوق الرحماني الشيخ سيد محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله تاج الشيخ مربي الأولياء سلطان العارفين سيد أحمد الكبير الرفاعي قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله سلطان الهند خواجة معين الدين الچشتي الأجميري قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله شيخ الحميد الناغوري قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله شيخ عالم بادشاه تشنا پلي قدس الله سره العزيز وإلى حضرة ولي الله صدقة الله القاهري قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله شيخ داود الحكيم في متفطي قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله قطب سلطان سيد إبراهيم بادشاه الأربدي قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرات بقية الشهداء الأربدي رضي الله عنهم وإلى حضرة ولي الله
ഖുതുബ് الزمان മുഹമ്മദ് ഷരീഫ് അൽ മദനി ഫി ഉള്ളാൾ ഖദ്ദസല്ലാഹു സിർറഹുൽ അദീദ് വഇലാ ഹദറത്തി വലിയില്ലാഹി ഖുതുബുൽ ആലം ശൈഖ് അബൂബക്കർ മുസ്ലിയാർ അൽ മടബൂരി ഖദ്ദസല്ലാഹു തആല സിർറഹുൽ അദീദ് വഇലാ ഹദറത്തി വലിയില്ലാഹി ഖുതുബുൽ സമാൻ അൽ അലവി അൽ മംബറമി ഖദ്ദസല്ലാഹു തആല സിർറഹുൽ അദീദ് വഇലാ ഹദറത്തി വലിയില്ലാഹി ശൈഖ് സൈനുദ്ദീൻ അൽ മഖ്ദൂം അൽ മദ്ഫൂൻ അൽ മഅബദി ഫി പന്നാനി ഖദ്ദസല്ലാഹു സിർറഹുൽ അദീദ് വഇലാ ഹദറത്തി വലിയില്ലാഹി ശൈഖ് ഉമർ അൽ ഖാളി ഫി ബിലംഗൂത്തി ഖദ്ദസല്ലാഹു തആല സിർറഹുൽ അദീദ് വഇലാ ഹദറത്തി വലിയില്ലാഹി ശൈഖ് സിറാജുദ്ദീൻ القادري اللحيمدي في أيلكاد قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله الشيخ أبو بكر مسليار في ككدي برمي قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله الشيخ كن أحمد مسليار في بطنبل قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله الشيخ هبة الله البخاري في أنجناد كدبرم قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله الشيخ عبد الرحمن في كاليارود قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله الشيخ وربور محمد قطي مستان قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله الشيخ أبو بكر مسليار في آرواي قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله الشيخ فريد الدين في كانيرمتم قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله وإلى حضرة ولية الله بيما بيبي في بيما പള്ളി തിരുവനന്തപുരം قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله الشيخ كلدي مستان قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله الشيخ ماهن أبو بكر بادشاه قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولية الله النفيسة المصرية قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرة ولي الله الشيخ أبي الحسن الشاذلي قدس الله تعالى سره اللذيذ وإلى حضرات أرواح أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها صغيرا وكبيرا ذكرا وأنثى كلهم أجمعين اللهم قض حوائجنا وحوائج من أحبنا وحوائج من نطعمنا وحوائج من نوصانا بالدعاء يا قاضي الحاجات بحق هؤلاء الشرفاء الكرماء المذكورين اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا شهر رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام وتلاوة القرآن وسائر الخيرات يا رب العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكافرين اللهم أعز أهل السنة والجماعة وأذل أهل البدع والضلالة اللهم وفقنا للتعلم والتعليم ولزيارة الحرمين الشريفين بجاه سيد الكونين اللهم طول أعمارنا لخدمة دينك الإسلام مع الصحة والعافية والسلامة والبركة يا رب العالمين اللهم اجعلنا من علمائك علمائك الفائزين يا رب العالمين اللهم اجعلنا من المتعلمين الصالحين الذين يتعلمون العلم لوجهك الكريم اللهم وفقنا لحج بيتك الحرم ولزيارة قبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم مع الصحة والعافية كرات مرات يا رب العالمين اللهم استجب دعاءنا ولا تردن أيدينا خائبين اللهم ربنا اغفر وارحم والدينا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأزواجنا ولأحبابنا ولذرياتنا ولشركائنا ولتلاميذنا ولمن أحبنا ولمن نطعمنا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم وقنا واصرف عنا شر ما قضيت اللهم ربنا اغفر وارحم آباءنا وأمهاتنا ربنا ارحمهم كما ربونا صغارا آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.